مرحبا بكم أعزائي المتابعين في سلسلة الذكاء وأنواعه من قناة التعلم المستمر، واليوم راح نتناول موضوع فحوص الذكاء، ما لها وما عليها. في المقدمة احنا نحب انه نبين بأنه بالحلقة الماضية قدمنا نبذة تاريخية عن تطور مفهوم الذكاء من الإغريق إلى الثورة الصناعية. بهذه الحلقة راح نحاول نناقش موضوع فحوص الآي كيو اللي تعتمد الكثير من البلدان تقييم الذكاء عن هذه عن طريق امتحانات، ونحاول هنا تطوير هذا المفهوم يعني الآي كيو، وأيضا شرح ما هي إيجابيات ومساوئ هذه النوع من الامتحان. فكنبذة تاريخية، في بداية القرن العشرين بعد إقرار الحكومة الفرنسية موضوع التعليم الإلزامي في فرنسا، صار أكو حاجة إلى تشخيص الطلاب اللي عندهم صعوبات في التعلم، فكلفوا العالم الفرنسي ألفريد بنت بإعداد فحص لتحديد الطلاب اللي عندهم مشاكل دراسية. فهو أول من قام بنموذج لفحص حتى يقيس مهارات معينة اللي ما موجودة ضمن المنهج الدراسي، مثل الانتباه، التذكر، قابلية حل المشاكل. وهذا الفحص كان يتم عن طريق مقابلات مع الطلاب بين عالم يعني نفسي أو معالج نفسي والطلاب، ويوجههم الأسئلة بصورة مباشرة، وعلى ضوءه يحدد أنه فيما إذا كان هذا الطلاب يحتاجون مساعدة في الدراسة. بس بعد الحرب العالمية الأولى الولايات المتحدة دخلت، وكانت يعني هاي أول حرب على هذا الكبر يعني بالنسبة، فكان عدد الجنود الأمريكان في البداية قليل، فالحكومة الأمريكية اضطرت أنه تقوم بعملية تجنيد سريع للكثير من الجنود، وحتى يحددون أي مهام مناسبة لهؤلاء الجنود كان من ضروري أنه معرفة خلينا نقول أخذ فكرة عن قابلياتهم الفكرية. فالعلماء الأمريكان قاموا بتحوير الفحوصات اللي قام بها بنت وسواها على شكل امتحان تحريري، حتى بسهولة ممكن أنه يثبتون بمقدار أو خلينا نقول قابلية العقلية لهذول الجنود الجدد، وعلى ضوء يحددوا لهم المهام. طبعا بعد انتهاء الحرب العالمية الأولى والجيش الأمريكي المعروف خرج فائز من هذه الحرب، ف يعني أثبتت هاي أثبتت هذه الامتحانات أنه تكون يعني تكون فعالة، ولهذا فتم تطبيقها بصورة واسعة على النظام الدراسي الأمريكي. طبعا تطورت، ما بقت على الصيغة اللي في بداية القرن العشرين، بس في نهاية القرن والآن في اعتراضات كبيرة من الباحثين بأن الذكاء ما محدد بمجال معين، ولهذا فإنه من الصعوبة أنه امتحان واحد هو يغطي. بس مثل ما نعرف بأن امتحانات هذه الآي كيو تقريبا صارت مرادفة للذكاء، يعني الإنسان اللي عنده درجة كبيرة في الآي كيو تيست يعتبر من العباقرة مثلا. أيضا من الأمور اللي اكتشفها بنت هو مفهوم العمر العقلي والعمر الزمني، حيث أنه عند تنفيذ اختبارات على الأطفال في فرنسا لاحظ أن بعض الأطفال عندهم إجابات تكون تتفوق كثير عن أقرانهم اللي من نفس العمر، وأكو أيضا أطفال ثانيين اللي إجاباتهم تكون أقل من أقرانهم. فقام بتعريف سماه العمر العقلي، ميزه عن العمر الزمني، يعني عمر الطفل العقلي قد يكون أكثر أو أقل من عمره الزمني، والحسابة قام بعمل المعادلة التالية، هو أن العمر العقلي تقسيم العمر الفعلي في 100 ينتج نتيجة الآي كيو تيست.
مثلا إذا قلنا فتاة عمرها 16 سنة بس عندها نتيجة 125 فعمرها العقلي هي 20 سنة. إيجابيات وسلبيات امتحانات نسب الذكاء. طبعا الإيجابيات أنه تساعد على تمييز الطلاب المتفوقين، وهاي أثبتت فعلا بأنه اللي يحصلون نتيجة عالية في امتحانات الذكاء عادة يكونون متفوقين دراسيا. أيضا أنه توفر لنا قاعدة إحصائية ممتازة حتى نعرف مثلا كيفية عمل الدماغ، لأنه تشمل قاعدة كبيرة من الطلاب. وأيضا أنه طورت امتحانات الذكاء فصار بصورة ممتعة وشيقة للطلاب، يعني أكو طلاب كثير يحبون أنه يقومون بهذا النوع من الامتحانات. السلبيات أنه ما تأخذ مثل كثير من النظريات الموجودة حاليا هي ما مفحوصة على ناس من ثقافات مختلفة، تقريبا مقتصرة على الناس اللي هم من ثقافات أوروبية. وهاي تجربت مثلا في الولايات المتحدة المهاجرين الجدد عندما قاموا بعمل اي كيو تيست حصلوا على نتائج خلينا نقول قليلة، وصارت بعض الاعتراضات قالوا بأنه ما في فائدة أنه هذول المهاجرين لأنه هم مثلا خلينا نقول عندهم مشي، في حين هي ممكن تكون لها أسباب ثانية مثل اللغة والثقافة وعدم التعود على هذا النوع من الامتحانات. أيضا اللي يسجلون خلينا نقول اللي يكون عندهم سكور قليل بامتحانات أيضا ممكن أنه هذول يعتبرون بأنهم متخلفين أو أغبياء، ويكون عليهم يعني يعني خلينا نقول المحيط ينظرون بصورة غريبة، وهذا طبعا له تأثيرات نفسية يعني محطمة بالنسبة لهؤلاء الأشخاص. بعدين الآن يعني في نهاية القرن العشرين ظهرت نظريات جديدة مثل الذكاءات المتعددة، مثل الذكاء العاطفي، الذكاء الاجتماعي اللي ما يحصرها هذا الاي كيو تيست. فبالخلاصة يعني نريد نقول بأنه أنظمة الاي كيو تيست نجحت فيما يخص تحديد الطلاب المتفوقين في الدراسة، إلا أن العلماء والباحثين يؤكدون بأنه هي غير شمولية، يعني أنه عملية الذكاء وخاصة بعد تطورات دراسة المخ وأجزاء المخ المختلفة، يعني أنه عملية الذكاء هي عملية معقدة مو محصورة في مجال واحد أو عدة مجالات بحيث أنه يمكن نقيسها. فمن هاي النظريات الجديدة هي نظرية الذكاءات المتعددة الجاردنر اللي راح نشرحها في حلقة قادمة، وأيضا نظرية الذكاء العاطفي اللي راح نشرحها ممكن في حلقة أخرى. بأنه نشكر اهتمامكم ومتابعتكم ونرجو منكم الاشتراك في قناتنا هذه مع الشكر والتحية. لا تنسوا الاشتراك.